الطيور هادو مهمين هادو. الانسان هاد الطيور هادو ساكن هنايا، طيور مهاجرة هنايا كيجيو لهاد الواد هذا دائما يوميا، عندهم اولاد، عندهم يعني مفقسين، كاين اللي كدا، يعني السلحفات هنايا كيتعايشوا بزاف. وحتى من الماكلة هنايا كتجيب لي قسم الله الروز هذا، الدجاج، اي حاجة. هنا كيدوزو قطاط مساكن، كتعرفوا هنايا كلاب مساكن عندهم وليداتهم، عندهم بزاف. كيدوز هنايا في يد الله، دايز ما عليه ما بيه مسكين، تيجبر هاد الماكلة هادي في سبيل الله، لأن الحياة كتعتبر أن حياة كتسمى أنها قسمة، وأن تعاونوا على البر والتقوى، يعني سواء المعاونة بين الإنس وأخاه أو سواء مع الحيوانات. يعني الإنسان يتعايش مع الرفق بالحيوانات هو الأهم أكثر. وهذا الشيء اللي كاين، والسلام عليكم والله يعاون.